السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا بنات. ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وتكونوا كتمتعوا بصحة جيدة وتكونوا في احوال جد جيدة وعواشركم بركة بسعودة وعيد مبارك سعيد بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو البنات. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. شنو نقول لكم البنات، كي درتو مع هذه الاجواء ديال الحرارة اللي راها مره على العالم ككل تقريبا، الله يرحمنا يا ربي، اللهم تعالى يرحمنا برحمته الواسعه في هذه الايام المباركه عند الله سبحانه وتعالى، هذه العشر الاواخر من شهر ذي الحجه والوقفه ديال عرفه. يا ربي يعني ينفعنا بها يعني بكل من اللي كيدعي من اعماق قلبه بشي حاجه، اللهم تعالى ينولها له عما قريب ان شاء الله. البنات حبيباتي، كيف ما سبق لي في الفيديو اللي سبق اللي كنت درت معكم واحد الجوله وديتكم معايا فيه للرباط، وقلت لكم انا راه عندي شي حويجات غادي نقضيهم في الرباط. الحويجات البنات مع داك الفيديو اللي كنت درت لكم في ماغازان ديال بريكاهم، هذاك ديك لا فرانشيز اللي يعني لي زارتيكل ديالها غزالين، يعني معروفين بلا كاليتي ديالهم والجوده ديالهم ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله، على يعني لو غو اللي عند ديك السيده مدام فايزه اللي عندها في لي زارتيكل ديالها والتعامل ديالهم، يعني ولا اروع ما شاء الله عليهم. انا كنت كنشوفها يعني متبعاها بزاف في يوتيوب، في هذا في لاباج ديال الانستغرام، وطلعت من اجل باش ناخذ شنو من عندها كيلكو زارتيكل. ما عندي شي مناسبه ديال صديقتي نبارك لها، من تما قلت لي مالا نمشي ناخذ بتي جاست ان بتي كادو ليها، و او ميم طون خديت شي حويجات لداري وبغيت نشاركها معكم وغنوريها لكم دابا ارتيكل باش تشوفوا يعني الشكيله ديالها ولي بري. انا جاوني مش على بورتي مي ريزونابل، يعني حاجه دو توب دو كاليتي وكتاخديها بثمن اللي هو يعني مناسب بمقارنه ديال لا كاليتي، راه مناسب. اذا البنات نبداو على بركه الله. غادي نوريكم شنو اول حاجه، سمحوا لي نبدا بها. هما هادو اللي حمقوني، هذا سي لو كو دو كور اللي حمقني بزاف، هما هاد الكويسات البنات هانتوما كتشوفوهم، هادو يا البنات فنين كيحمقوا. عجبوني لي كولور عجبتني ديزاين الرشيمه، بلديه 100%، زعما الكويسه تحطيها في الصينيه وكتحمر لك الوجه. شوفوا هاد التيخكوا ديالها كيعامل، وشوفوا البنات شوفوا يعني الشكل ديال الديزاين ديال الكاس كيحمقوا البنات. عندك هاد التيركوا اللي سطاني فيهم وعجبني بيهم هاد لو موف البنات كيحمق حمقوني، خلاوني بلا عقل. يعني خديتهم بشهوه. صديقتي درت لها ان تي كادو، دابا راه ملي غتشوف هاد لا فيديو راه تكون توصلات بالكادو ديالها، ما غنحطوش حتى توصل ليا بالكادو ديالها. هو هذا وهذا لو كادو ديالها البنات، ها هو الا كتشوفوا لا مارك ديالو هي هادي، هي كاتبها لكم سي بريكاهم. يمكن انا قلبه على ما نشوف دابا، هي دي شوفوها واش مقلوبه ولا لا، سي بريكاهم. وهذا غير هي خديت لها دي موتيف ديزاين اخر اللي ماشي بحال اللي عندي انا، يعني خالفت عليها حتى هي داك الشكل غزال. راني حطيته لكم في الفيديو تكونوا شفتوا اكسبري، ركزت على لي موديل ديال الكيسان باش تشوفوا داكشي كيف عامل. اذا هذا هو اللي شريت انا، هما الكويسات البنات. حبيت نشارك معكم هاد لي تريك. وعاد الكرتونه انا عاد نفتحها دابا، نفتحها قدامكم على بركه الله. يلا كما جبتها كما بقات قلت ما نحلهاش وما نفتحهاش، تنحلها معكم تشوفوا المشتريات وتاخذوا فكره على يعني على لي زارتيكل اللي خديت البنات.
هما هادو. اول شيء غادي نوريكم، نحيد عليا هذا الكرتونه قبالتي كمسا باش ما تديرونجينيش في هذا. ونبداو. اول شيء خديت هادو يا بنات، حمقوني هادو، انا كنت كنشوفهم عندها وديجا كنرسم انا شنو غنزل، شنو لاش غيلاقوا لي، حتى راهم كبيبرين هادو البنات. راه يعني صبا، يعني هذا بسطيله، يعني كيدي بسطيله كيدي صبا رويميه فيها، منزله فيها فريخات، منزله فيها غزلانه البنات. وميم بوغ لي شوكولا، وميم بوغ الفاكهه، وميم بوغ التمر، تيجيو غزالين هادو في الحطه يا البنات. خديت منهم جويجات. ولي بخي راها كانت دايره واحد البروموسيون، دايره بروموسيون بالنسبه للناس اللي تيمشيو على واحد القناه ديال مدام منى، اللي مشى من يعني على طريقها، راه عنده واحد لا بروموسيون. انا من متتبعات ديال من لي فان ديال مدام منى، واستفدت من لا بروموسيون، استفدت منها. نقول لكم راه ما بقيتش عاقله بشحال بالضبط، والله البنات ما بقيت عاقله، يمكن نقول لك شي 100 علين 140 هكاك ولا ما نعرف الواحد. مي تيحمقوا البنات، يعني بلا عقل. هادو تحطوهم حتى بوغ ان ديكور، يعني تنزليهم في الطبله ديال الصالون، تنزلي في هذا ديكور وكيحمر الوجه. وتحطي عليهم شميعات، تحطي فيهم داك لي فلور سيشي هكا بسميتو، كيجيو غزلان في المنظر. يعني ملتي ايزاج، تستعمليهم لاي حاجه بغيتي. وخديت البنات واحد لو تروك ديال عجبوني يعني ها هما هاد لي زاسيت هكا اوفال ولا ريكتانغولير هكا زويونين حلوين الحطه. هادو راه فيهم ثمنهم، هو دا ثمنهم، هو دا سي 49 درهم الواحد الا كيبان لكم باش خديتهم. ايوا خديت جويجات في لو بلون، خديت لو تيم اللي عندي في يعني في لو سيجور ديالي، في الجلسه ديالي عندي لو روج لو بيج وخديت او الدوغي. دونك خديت جوج في الابيض وجوج في الاحمر وجوج في الدوغي، هي 6. هادو تقدري تنزلي فيهم لي زاميزغول بوغ لي غاتو العشوي هكا، تحطي فيهم لي زاميزغول، تحطي فيهم لي شوكولا، تحطي فيهم دي بسكويت، تحطي فيهم دي سابلي يعني تحطي فيهم مملحات لما لا، فهمتي؟ يعني حتى ديالهم حلوه رويميه غزاله غير ناديه. خديت هادو اللي هما 6. وخديت البنات اللي عجبوني حتى هما دول. يلا كنحل معكم من لومبالاج اللي داروا لي فاش خديتهم، بقاو هكاك حتى جيت لعندكم باش نصور معكم هاد المشتريات. وخديت هادو البنات، هادو حليلوين في شكلهم، حتى هادو البنات زعما غزلان. هادو عاوتاني هي مدام فايزه كتقول لك يعني بورطابان اللي تتحطي فيه الخبيز كتنزليه في لاطاب. مي انا بوغ موا يعني نستعملهم ملتي ايزاج. بالنسبه لي هادو عديد المستعملات، يعني غديري بهم زويتنات، تحطيهم هكا مثلا بحال دابا الا كنت هذا تنزليهم مغطيرات هكا للناس يحطوا فيهم، تحطي فيهم سميتو دي زاميزغول فاكهه شويه هكا، دوريهم هكا على الطبيلات ولا شي حاجه. يعني عديد الاستعمال، هادو عديد الاستعمال. حمقوني الزويتنات في الطبله هكا مثلا غتنزلي في هذا تلعبي هكا وكاين شكيلات بزاف راني وريتهم لكم في هذا يعني في الفيديو السابق اللي درت فيها جوله عندها، حتى شريت داكشي ودرت. قلت لي ما نشاركش مع البنات، انا غندير لهم جوله ويشوفوا لي زارتيكل حتى هما كيف ما انا شفت يعني في قناه وعجبوني لي زارتيكل. وطلعت من مكناس الكاز بليتو لرابا باش ما عندها هي محل حتى هي في هاد الهضره البنات راه ما عندها لا اشهار ولا يحزنون. هذه هضره يعني عن قناعه شخصيه. انا حبيت داك لارتيكل، عجبوني داك الشيء ديالها حلو،
وحبيت نقتص مع خواتاتي وحباباتي باش حتى هما اللي بغاو اللي شاف هاد التشكيلات ومولوع يعني بالاواني بحالي بالماعن. انا كنحماق على الماعن فين ما كانوا تبعاهم راه هما غادي يخرجوني الماعن انا من الدار عمرات داري بقوه الماعن. ها نتوما البنات لو بري ديالهم سي 15 درهم 15 درهم لا بيس. اوكي دونك 15 درهم لا بيس حلوين البنات ما تغطيوش هاد يعني اللي حداه بري كاهم. كاين في الرباط كاين في كازا جو كخوا الله اعلم الا ما واش جوج فروع ولا فرع واحد. المهم انا اللي عارفه كاينه ديال كازا وكاينه ديال الرباط ديال حي الرياض. راه الكل غني على التعريف. هاد لا فرانشيز هادي بري كاهم د مدام فايزه مرا طيبه والتعامل غزال ما نقول لكمش. انا عجبني. انا بعدا ملي كندخل شي محل الا لقيت يعني الفضاء يعني مرحب والناس طيبين وزعما وداك لاكاي اللي هو في المستوى وكيرحبوا بالزبناء وتتعاملوا مع الزبناء كنحماق على لي زارتيكل. سبحان الله حتى هذه النقطه راه داخله في الاختيارات ديالي. هذا ما كان البنات وخديت هادو على ديرنيير مينوت عاد زدتهم على هذا الشيء. خديت حتى هادو زويولين هادو عجبوني. خديت جويجات هكا شوفوا الديزاين ديالهم البنات كيحمق الدوغي سي ستاندار تيمشي لك مع اي حاجه مع اي لون درتيه غيمشي لك مع البوردو يمشي لك مع لو فيغ رويال يمشي لك مع التوركوا يمشي لك مع لو بلون مع كل شيء كيمشي. سي اون كولور ستاندار تتمشي مع كل شيء. خديت هاد الجويجات وخديت هاد الجويجات البنات متوسطين وكاين حتى ما كبر منهم في الحجم. مي انا قلت بارك عليا غير هاد القياس هذا كافي. حتى الا بغيتي تحطي فيهم شي حويجه كسالاديي تحطي فيهم تقدمي طابل بور 6 بيرسون او بيان 8 بيرسون راه تهز لك هذه تبارك الله. راه تحطي فيها اون سالاد وهذا وتحطيها يعني محمره الوجه. خديت منها جويجات ومره اخرى ان شاء الله غنطلع هاد لي زارتيكل راه كيبقاو على ما اظن كيبقاو على دوام دائما كيكونوا في المحل تقريبا ونعاود نزيد منهم حتى نكون واحد المجموعه. المهم هادو هما المشتريات ديالي البنات. واللي خلاني نطلع يعني هو داك الكادو اللي كنت غادي ندي لصديقتي هو اللي خلاني انني قلت لما لا تستاهل وتستحق عزيزه وغاليه. قلت تستحق انني يعني نديبلاصا عليها من اجل ناخذ لها شي حويجه اللي في المستوى وشي حويجه اللي محمره الوجه تحط في الصينيه. وانتي يعني الصينيه كتحطيها بحال شي فن بحال شي اللي زعما شي حاجه لوحه فنيه. دوك الكويسات هكاك سي ارتيزانال تتفكرك يعني بالعهد القديم واليامات الزوينه والجميله ديال جدودنا. ويعني وديك الصينيه كيفاش كتنزل وكيفاش كتحط وكيفاش كيتقدم داك الكاس الشاي وكيفاش كيتحضر داك البراد داتاي. اي والله يردنا الايام الجميله والزمن الجميل يا ربي وترفع علينا هذا الوباء. وبهذا الشيء اللي شفتكم اللي شوريتكم واللي شفتو غادي نقول لكم السلام عليكم وخليتكم على خير البنات. ولا عجبكم الفيديو الله يجازيكم بخير ما تبخلوش عليا بالبارطاج والاشتراك واللايك باش القناه تزيد شي شويش الله يجازيكم بخير. لان نتوما في الحقيقه اللي كتدعمونا ونتوما اللي كتعطيونا الطاقه الايجابيه. حنا كنعطيوكم شويه ونتوما كتعطيونا الاكثر والاكثر وكتفرحونا الا مشيتو درتو ديك البصمه ديالكم ولا مشيتو ضغطتوا على داك الجرس ودرتو الاشتراك ديالكم هذا ولا كتبتو شي تعليق زويون بحالكم بحال وجهكم. راه هذا من جهدكم من فضلكم وانا بكم وبلا بكم لا شيء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سونا ستارز اوفيسيال اللي كتحبكم وتتمنى لكم عيد مبارك سعيد فكل عام وانتم بالف الف الف خير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.